سلام سلام أميراتي الغاليات، j'espère que vous allez bien. ما تسمعوا. نطيب الشوربة ديال الدجاج. شوفوا على شوفوا les couleurs البنات. ساعات نطيب الشوربة تاعي شنو نعمل، نطيب الشوربة وقاعدة نطيب في الكسرة تاعي. Voilà، دوك نقول لكم على ما شفتونيش البنات، j'étais trop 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 fatiguée، عييت يا البنات. خدمت واحد الكاطو الصباح، ما رقدتش البارح. ها البنات الغاز ما حبش يشعل لي. شوفوا باش نكمل الكسرة، شوفوا كيفاه il bloque، y a juste هذه اللي هنا تشعل. Donc الشوربة ما كملتهاش مليح. Voilà، انا نستنى دوك حتى نشعل الكسرة هذه. دوك كيفاه ندير لها، نبعثها للحمام، je sais pas comment je vais faire. ها عييت وتقول ها شوف y a des jours comme ça. مش حنقول لكم انايا c'est comme ça et puis c'est tout. خرجت la viande hachée باش ندير les bricks. ها je peux rien faire. Voilà 10 من بعد الغاز باش شحال حتى نروبوزا الغاز على خاطر خاطرو. Voilà، دوك ندير الكسرة تاعي اللي بردت، الله اعلم كيفاه تجي. المهم نزيد تسخن، نزيد نكمل الشوربة تاعي. هاي نعمل هذا باش نعمل des bricks. Voilà البنات كيفاه جا، راني قاعدة ناكل فيه. ها باش نفرز هذه الصالون تاعي. صح فطورك يا الماج البنات، صح فطوركم. انا غير صورت على télé دي، كون حبيت نعيط للراجل هذا ال deuxième انا عيطت له دارها لي، بصح il va pas faire gratuit. راك عم بالكم بنات، عم بالكم شي يستنى مني. راجل لو نكون حبيت نعيط له داير لي la télé، نعيط له يجي من فالونس، يجي perceuse معاه ويجي ويديرها لي، parce que مازالوا يعشقوا فيا، مازالوا يحبوني. زعما كيفاه هذوما الناس هذوما اللي قاعدين يضحكوا يقول لك كيفاه تدي تاع فرنسا. لا انا دي تاع البلاد، انا حتى تضحك عليا انا. انا ما نضحكش على الناس تاع البلاد، فهمتوا فهموني. انا عندي عقلية تاع القر، c'est que نعيش مع واحد كيما العقلية تاعي tout simplement. ما يجيش تقول لي انا ما تخرجيش والمفروض وتلبسي الحجاب وتغطاي، هاي مش تاع الشيء هذاك. انا نتزوج مع واحد والله نصحب واحد اللي يعيشني، اللي يقلبني انغان هكا، فهمت، اللي يديرني فوق راسو هكا، فهمتوا. هذاك هو الانسان اللي نخرج معاه انا، يستاهل. Et oui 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 البنات، oui عطيو روحكم العز comme ça يعزوكم، تعطيو روحكم الدل، دلو روحكم يدلوكم. C'est la vérité البنات، c'est la pire vérité. وين تحطي روحك تلقاي روحك حبيبتي، وين تحطي روحك تلقاي روحك. واحد يمشي مع طفله 14 عام 15 عام 10 سنين، ومن بعد يلقى واحدة عزوزه قد امه عنده 25 عام، يروح يتزوج بها ونحبك وما نعرفش هو، ويخلي هذيك الطفلة هذيك مطيشه مسكينه. C'est pour ça ولاو 18 مليون قاعدين عزبات مساكن ما لقاوش شكون يديهم، غير من الكلبات هذوما تاع العزايز هذوما اللي قاعدين يديو في الولاد الصغار هكا. نتوما كلبات، نتوما ما تسواوش، نتوما براس بصله. قولي لي انت يا الشارفه، انت اللي قدي كي تدي واحد عنده 25 سنة، قولوا لي واش حيدير بيك؟ يحبك؟ ماكش فاهمه بلي عجالك واغد؟ Non، خليه لصاحبته، خليه. كون انت ديري كيما هكا وانا ندير كيما هكا، الاخر يدير كيما هكا، الاخر يدير كيما هكا، يديو النساء تاعهم، ما يروحوش يخليو البنات هذوكا ويجيو يتزوجوا بالعزايز. انت قدي عزوزه قدي، روحي دي واحد قدك، كاينين دي قدك، علاه تدي واحد صغير؟ واش ديري بيه صغير؟ هذيك النهار قاعدة نهضر، قال لي الاخر هذاك، كي قلت نحوس على راجل قاعدة نضحك، قال لي انا هنايا tout ça، وقلت له واش تخدم tout ça؟ قال لي technicien. ومن بعد قال لي je suis musclé. هاي الهضرة كيفاش je suis musclé؟ واش من musclé هذه؟ على زوج تقابي تقبلي، زوج تقابي ولا ثلاث تقابي، حابة خصني واحد musclé انا، ولا على جال كاش قضية من الكارفور ولا كاش حاجة كي خصني musclé انا؟ لا، اش ندير بيه musclé انا؟ عندي كاميرا تاع déménagement راح نخدم بيه، نديرو عبد عندي انا؟ خصني واحد vieux كيما انايا، يمشي بغرضو، يرقد وينوض وقتها يقول له الراس تاعو بغرضو، على l'âge تاعو، على حسب المرض تاعو. لا ندير انا يدردك، انا يخرج لي الفم تاعي، انا ça va pas. انا je sais بلي كاينين ناس هكا مش حتعجبهم الهضرة تاعي، بصح والله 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 صدقوني راني قاعدة ما نافقكمش ونقول لكم في la vérité. كون حبيت نطلع المشاهدات راني نقول لكم العكس على واش قاعدة نهضر درك، mais انا نهضر لكم في la vérité وتعرفوني راني نقول que la vérité. الجلباب ولا وشي هو جلباب لبسو لمرتك كي تتغطاو نتوما، كي تنحيو هذوك السراول هذوك اللي مزيرين بالسيمم كيما هكا. حنايا ما كاين حتى مشكل، حنا نتحجبوا ما كاين حتى مشكل. لا mais نتوما قاعدين تلبسوا السراول مزيرين tout ça وانتوما تحجبوا فينا، مش normal. هذه القضية دي مش normal. حابين تديونا ال métier تاعنا، حابين تديونا بلايصنا، oui حابين تديونا بلايصنا، oui merci كلمة كان غير انا اللي ما تكلخوليش. رب العادي تروح عند الكوافور، راجل عادي يدخل salle de bain ما يخرجش، يدي الوقت plus que toi. Pardon, c'est la poussière. رجعوا للطبيعة تاعكم شوية، حجبونا ولبسوا نتوما القنادر تان كيما حنايا نتقندروا كل كيف كيف. voilà إيه عينيك يا عينيك، خصني quelques coussins هكا blanc cassé كيما هكا نكسر بيهم après plus tard et c'est tout. عبالكم انا كنت قاعدة نشوف les canapés البارح البنات، ولا la mode le noir، noir avec doré ولا la mode. Oui, je suis de Grenoble, oui. Je suis une Grenobloise. C'est rien. فهمت؟ مينا سلام سلام. Le truc beige. Qu'est-ce qu'il a, le truc beige? Ça? كان يا ما كانتش parle de ça ma chérie. نجيب نستناو نجيب النواظر تاعي ونشوف les messages نشوف مليح. الدنيا داخله في بعضها براس بكراع كلب يا البنات. وين احنا نلقى النواظر تاعي انا درك؟ غنجيب الاخرى نسيتو نديباني بها. استناو. نحي هذا من ولدي، ولي دارهم لي ما عرفتش علاه. نقول له نحي نحي، يقول لي non. قلقوني. نقعد نحيهم، je m'en fous. ما كتعيشي شنو ندير العين حس من بعد ندير لكم. كان يا ما كان. Source الداري il tient bien. Oui, il tient très bien ma chérie. Et كان يا ما كان il glisse pas. Mais ça remonte, je l'ai acheté ça fait longtemps. والله حبيبتي ما عم باليش منين شريتو، c'est ma copine qui l'a commandé وشريت بشوية غالية، فهمتو. Donc كان يا ما كان je vais demain je vois ma copine et je vais lui dire quel site qu'elle a acheté et je vais نعطيك ال site ma chérie. D'accord كان يا ما كان، ميرسي عمري. عزيزه والدخله الشابة. Non c'est Shein, non je pense pas, je pense pas. كاينين des autres modèles mais هادوما c'est notre. دوك نعطيكم البنات. شوفوا ils sont magnifiques, y a rien à dire. شوفوا ها تغطيو بهم bien. مازالوا لي juste هنا البنات باش نعمل des coussins هادو كيما هادوك نكسر بهم et c'est tout. شوفوا دوك نعطي لكم البنات. نعطيلكم واش عندهم تحت. ما شوفوا ما تقدروش، واش باش كتقدروا. شوفوا كيف مخدومين البنات. شوفوا voilà لا تشوفوا لا يعني انا ولادي البنات، شوفوا ولادي يلعبوا فوق منهم صغار، يرقدوا فوق منهم، يتكاو فوق منهم. T'es pas obligée à chaque fois تعدليه، فهمتوا؟ مش كيما les plaids tout ça اللي نشريوهم tout ça البنات، on est obligé à chaque fois نروحو نعدلوه parce que يطيح. هذا البنات يلصق ما يتنحاش، يعني تقدروا تحطوه. Il y a des couleurs, il y a des couleurs. انا بدات حبيت ندير هذا، c'est par rapport عييت البنات، c'est par rapport ال gris هذا اللي عندي البنات، فهمتوا؟ Donc انا حبيت ندير كيما هكا. نقرب لكم mais ça c'est ça fait un an et demi un truc comme ça البنات، parce que ما نجيش بزاف في الصالون، c'est pour ça ما تشوفوش. الغبرة قتلتني. Donc البنات ما يزلقش، تقدروا تحطوه sur ال canapé ولا تقدروا تحطوه فوق الزدادر، et c'est bien البنات، فهمتوا؟ Et des fois نقول البنات نشري هكا des canapés كي يكون عندي، من بعد نقول خطيني. La poussière هذيك درت في حيه حاله، نقول خطيني. À chaque fois نبدل des trucs comme ça puis c'est tout, je suis tranquille. Parce que كانوا عندي des canapés كي وسخوا les canapés حاله فيهم هذوك، je peux rien faire. ها البنات شوف، شفتو؟ ها ها شوف يعني تحطوهم après vous êtes tranquilles، ما تزيدوش تعدلوهم، ما تضلوش تعدلو فيهم. Parce que عن بالي c'est quoi، كاين اللي عنده les animaux، كاين عنده الولاد صغار ولا حاجة يقدروا ينكزوا. Mais après اللي عندهم الولاد صغار il y a des couleurs البنات، c'est vrai parce que voilà البنات c'est vrai يتوسخوا tout de suite. اللي عندهم الولاد صغار يشريو les autres couleurs un peu foncées، كاين في ال gris، كاين في voilà. والله حشومه البنات. البارح بقيت toute la nuit البنات، 17 centimes، ni تكباس ni des cadeaux ni rien du tout. القلب تاعي يخرج، اقسم بالله القلب تاعي يخرج. ما نغيتكمش، ما نستاهلش. Je veux bien savoir le site s'il te plaît. كان يا ما كان غدوه نعيطك في التليفون ma chérie et je donne le site direct. هاي قالت لك فوش، هي قالت لك j'ai même j'ai pris à Shein، je sais pas، انا je me rappelle pas que je l'ai acheté à Shein، والله اعلم. Oui sont pratiques. يا البنات يا البنات، je suis fatiguée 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 fatiguée. Juste باش نهز هكا كل حاجة نحطها في بلاصتها، يبقى لي غير المسيح. Si je vois que je suis trop fatiguée اليوم ما نمسحش، نمسح غدوه. بالي ونمسح غدوه، c'est pas un problème، parce que عندي chambre تاعي لهنا وعندي الكوزينة لهنا، الدنيا كاملة داخله في بعضها، فهمتوا البنات؟ شوفوا دوك نهبط ال live tout de suite ونزيد نطلع.